نتمنى كلكم ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الله يبارك ليا ويبارك لكم في الصحيحه، في الوليدات، في الرزيق، في الوقت. يعطيكم ربي التيسير واليسر في اي حاجة حطيتوا فيها ايديكم. الفيديو ديال اليوم رائع بمعنى الكلمه، بغيتكم تشوفوه من الاول حتى الاخر. غادي نشارك معكم فيه واحد السيجار بنين، وغادي نشارك معكم فيه واحد الطاكوس واعر، وغادي نشارك معكم فيه واحد المقيله خطيره، وغادي نشارك معكم فيه واحد الوصفة ان شاء الله من وراء الفطور. نحاولوا نديروا هكذا شي روتين هكذا ديال الجميع وديال التحفيز وديال الطاقة الايجابية ان شاء الله من وراء الفطور. شكرا لكم على كلامكم الزوين، على التحفيز ديالكم، على les likes ديالكم، على كل شيء. شكرا شكرا شكرا. ايوا خليونا دابا ندوزو يا لالا نبداو الماراطون ديالنا في الكوزينه. اول حاجة غادي نبداو بها البنات في الوصفات ديالنا هي واحد الرايب اولا الرايب ديال القرعة اولا داناب منزلي، كيجي واعر بزاف، واعر خطير البنات. كيجي خاطر غادي تشوفوه هنا. راه بديتو في الليل، يعني درتو في الليل قبل ما الناس، ودرتو في الكوكوط وغطيتو بواحد المينطه وخليتو حتى الغد ليه في الصباح. غادي تشوفوه معايا ان شاء الله كيفاش النتيجة ديالو كيفاش غادي تكون. كنحتاجوا ليه ايطرو ديال الحليب، جوج ديال ياغورت باي نكهه، من الاحسن يكون vanille ولا coco ولا شي حاجة بحال هكذا ولا banane ولا. كنحتاجو جوج ساشيات ديال vanille، جوج كيسان ديال الحليب نيدو، راه وريتكم نيدو كنت حاطه حدايا، وكاس ونص ديال السنيده. ايطرو ديال الحليب، جوج ديال الياغورت، جوج vanille، جوج كيسان ديال الحليب نيدو غبرة، وكاس ونص ديال السنيده. وغنحتاجو ايطرو ديال الماء طايب. الماء راني دايرة حدايا كيطيب، ايطرو ديال الماء طايب. نتوما غادي تشوفوا معايا، غادي نبدا نخلط فيه وغادي تشوفوا معايا المكونات. بغيتو ديروا النص ديال المكونات غديروا النص ديال هادشي. هنا غادي نبداو، غادي نديرو في الخلاط الكهربائي باش غادي نسهل عليا الخدمة. هنا راه كنوريكم الا بغيتو ديروا النص ديال المقادير، يعني غديروا نص لتر الحليب مع دانون مع vanille مع كاس ديال النيدو مع نص كاس ديال السنيده مع نص لتر ديال الماء طايب. المهم كناخذوا هنايا الخلاط الكهربائي ديالنا، كنديروا فيه جوج كيسان ديال النيدو، جوج دانونات، جوج vanille، وكنديروا فيه نص لتر ديال الحليب وكاس ونص ديال السنيده. كما شفتوا المكونات راه في الاول راه محطوطين، راهم باينين. هذاك اللي كيبان لكم صفر في الكيسان هذاك راه نيدو. صافي كنخلطو، كنخليو غير واحد نص لتر ديال الحليب محطوط حدانا. المكونات كلهم كنديرهم في الخلاط الا الماء طيب، راه كيطيب حدايا كما غادي تشوفوا معايا من بعد، راني غادي نكبو قدامكم. كنخلطو شوية هاد المكونات باش كتنسجم لينا وكتذوب لينا السنيده. كنخويوهم في الكوكوط وكنزيدو عليهم داك نص لتر ديال الحليب. دابا غادي نبدا نزيد الماء الطيب. هاد الماء راه طيب حتى خرجت ليه السبوله. هنا راه فاش كنبغي نهز هاد نص لتر ديال هذا راه سخون، يعني كنهزو بزز. صافي كنخلطوه واحد شويه، كنسدو عليه الكوكوط كما كتشوفوا هنا. ضروري ديروه في الليل اولا ديروه في الصباح وتشربوه في السحور. صافي وكنغطيه بمانطه وكنخليه حتى الغد لي، يعني ضروري خصو يبقى واحد 8 9 ديال السوايع بحال هكذاك. هنا راه الغد لي في الصباح كما كتشوفوا غادي نحل عليه. شوفوا البنات كيفاش ولا رايب رايب. تقدروا ديروه حتى في الكيسان، يعني انا ما بغيتوش ديروه في القرعة، انا راه غادي نخلطو غادي نديروه في القرعة فحال شكل داناب. نتوما الا بغيتو ديروه في كويسات وديروه في الكوكوط تسدوا عليه ديروه كما شفتوا. انا بغيتو فحال الشكل ديال الريب ديال القرعة. صافي غادي نكبو هنايا في القرعة ديالي وغنديرو في الثلاجة ان شاء الله. راه في العشية غادي تشوفوا غادي نحطو في الفطور. عرفتي حماقوا عليه ولادي، حماق عليه راجلي، حماقت عليه حتى المهم الاسرة كاملة حماقت عليه، كيجي فن. ونيت اليوم والله الا بنتي قالت لي عاودي لينا داك داناب اللي درتي لينا البارح، قلت لها ان شاء الله دابا نعاودو لكم. صافي غير جربوا البنات راه ناجح 100%. دابا غادي ندوزو للفطور ديالنا. هنا غادي ندير معكم واحد الطاكوس اللي كيجي خطير، طاكوس واعر واعر واعر. اليوم درت لهم وصفات واعرين. غادي نحتاجو ليه دجاج، المهم كمية ديال الصدر ديال الدجاج كنقطعوه هكذا على شكل شرائح كما كتشوفوا معايا. كمية اللي بغيتو ديال الدجاج على حسب عدد افراد الاسرة. المهم هنا انا درت هنا تقريبا واحد الصدر ديال الدجاجة ما كاملش. صافي كنقطعوه بحال هكذا على شكل شرائح. هنا غندير ليه العطريه كما غتشوفوا، غندير ليه شوية العطريه مكسيكيه او العطريه الدجاج، شوية ديال الثومه غبرة، شوية ديال الملحة، شوية ديال هذا الملحة وشوية الثومه غبرة، شوية البزار، شوية السكينجبير ودانون مسوس. يعني ما درت لا خرقوم لا حتى شي حاجة، درت غير هنايا الموطاغ ديال البنات وشوية ديال زيت العود. المهم العطريه اللي كندير معكم دائما ديال الترقيده ديال الشاورما هي نفسها اللي درت ديال الطاكوس. دانون مسوس، الموطارد، زيت العود، الملحه، شوية العطريه ديال الدجاج، البزار، السكينجبير صافي، والثومه اكيد صافي. وكتخلطوه مزيان وكتخليوه يرتاح تما. دانون مسوس، كديروا واحد القطيره ديال الخل باش كتعطيكم كيجي داك الترقيده ملي كطيبي الدجاج كيجي فتي. هي واحد شوية ديال الخل اولا عصروا عليه شوية الحامض. غادي نوجدوا دابا واحد السيجار الرائع يا البنات، كيجي خطير، كيجي بنين بزاف وساهل ماهل دغيا كيوجد. كنحتاجوا ليه هنا واحد البصله كبيرة بيضة مشلضه، كنحتاجوا ليه واحد قولوا واحد جوج فلفلات حمرين، يكونوا حمرين البنات لان الفلفله خضراء كيكون الطعم ديالها مجهد، هذه ما كتعطيش مذاق، يعني كتكون neutre واخا كديريها في الحشوه ما كتطغاش على الحشوه. الفلفله خضراء الا درتيها في الحشوات كتبان لك بحال كتاكلي غير الفلفله. كنأكد ان الفلفله خاصها تكون حمراء. كنحتاجوا الجبن ديال السطله ولا ريكوتا او اي جبن عندكم. كنحتاجوا الفرماج احمر محكوك، هنا حكيت واحد الطرف ديال الفرماج احمر، عرفتي ملي كنت كنحك فيه ريحته واعرة يا البنات. كنحتاجوا ديال المهم انا استعملت ديال هاد la marque ديال هاد Gastromix البنات، هادي كنحتاجو ديال هاد la marque هو اللي حكيت. وهذا ان شاء الله راه غندير لكم به واحد الوصفة ديال الطاكوس حتى هو دابا ان شاء الله، داكشي علاش جبدتو. كنحتاجو هنا واحد شوية ديال la dinde fumée، هذا اختياري عندكم ديروه، عندكم تقدروا تستغناو عليه، يعني هذا ماشي شي حاجة obligé، ولكن كيزيدنا لذة لهاد les cigares ديالنا. هنا خديت واحد الكمية ديال la dinde fumée، درت قطعتها رقيقه كما كتشوفوا على هذا الشكل. غنحتاجو شوية ديال الربيع، غنحتاجو بيضة، غنحتاجو هنا واحد 5 ديال الفرماجات، وغنحتاجو الملحة والبزار. ندوزو دابا نبداو التحضير ديال les cigares ديالنا. في مقيله درت شوية ديال الزيت وغادي ندير البصيله ديالي شحر. صافي من بعد ما كتشحر لينا البصله كنزيدوا الفلفله الحمراء. كما قلت لكم ضروري تكون فلفله حمراء، ما ديروش خضراء البنات لان الطعم ديالها كيجي باين بزاف. الفلفله الحمراء ما كتبانش نهائيا. صافي كنشحروها مزيان حتى كطيب لينا ديك هذا، كنزيدوا لها شوية الملحة وشوية الابزار صافي، وكنحيدوها كنخليوها حتى كتبرد، وكنبداو نخلطوا الحشوه ديالنا. هاد الحشوه كتجي بنينه بنينه، انا كندير لكم المونتاج من بعد ما يعني كليت هاد الشيء، عرفتي راه كتجي خطيرة. المهم هنا كبيت داك البصله والفلفله اللي شحرت، زدت عليهم الربيع، زدت عليهم la dinde fumée، غادي نزيد عليهم الفرماج مثلثات اي نوعية عندكم، ديروا 5 ديروا 6 ديروا 3 ديروا قد ما درتي راه مزيان. المهم انا درت 5. كنزيدوا الجبن ديال السطله وكنزيدوا الفرماج الاحمر اللي كيزيدنا لهذا الطبق لذة على لذة، عرفتي راه بنين هذا الفرماج. كنزيدوا البيضة، كنزيدوا شوية الملحة وشوية ديال الابزار صافي، وكنخلطوا المكونات ديالنا. عرفتي راه كتجي واحد الحشوه مفرمجه كتجي كتعلك واعرة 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 بزاف البنات. وهاد الفرماج البنات كما قلت لكم راه قلت لكم غنجربوا وغنرد عليكم الاخبار. المهم هانتوما غتشوفوا بعويناتكم كيفاش داير، واش زوين واش ماشي زوين. زوين بزاف البنات ان شاء الله. في الصراحة انا كاع المنتجات ديالهم كيعجبوني واعرين. هنايا صافي خليت الحشوه ديالي كترتاح، خلطتها، جيت هنا للمقله عاود غادي نطيب دابا الدجاج اللي غندير به الطاكوس. خديت نفس المقله اللي طيبت فيها، درت فيها شوية ديال الزيت وغادي درت فيها واحد البصله حتى هي قطعتها في ال hachoir، وزدت عليها الدجاج اللي رقدت انا وياكم بدانون مسوس وداك الترقيده اللي شفتو معايا. صافي دابا خليت الدجاج ديالي كيطيب ورجعت باش نعمر les cigares اولا les nems ديالي. كنقسم انا الورقة على جوج، من بعد كنقسمها على 4 بحال قلتوا الورقة كنقسمها على 4. انا جبت واحد نص كيلو ديال الورقة كبيرة كنقسمها على 4 صافي، وكندهنها غير بالزيت لانني غادي نقليها في الدهين ديالها، ندهنها غير شوية صافي. كناخذوا المثلث على هذا الشكل، كنديروا الحشوه تكون رقيقه غير شوية، ماشي تكثروا الحشوه البنات، غير شوية يعني كما كتشوفوا معايا صافي. وكتلويوها وكنلصقها في الراس ديالها بشوية دقيق مع ال force. ما كنديرش البيض انا نهائيا، ما تعجبنيش في هذا باش ما تيجيش المذاق ديالو. كما شفتوا كتوركوا يعني كتزيروا ديك الحشوه ديالكم صافي، وكتبقاو غاديين معاها بشوية بشوية وكتسدوها بالدقيق من في الراس ديالها. وحاولوا ديروهم رقاقين البنات لان مازال غنمرمدوهم في الدقيق وفي la chapelure وهذا، يعني كيزيدوا يغلاطوا كيزيدوا يكبروا. المهم كيما شفتوا معايا صافي في هذا الشكل، المهم راه كلشي كيعرف يصايب les nems وهذا، انا غير وريتكم. المهم هنا هذه درتها في ال congélateur، ضروري ديروها في ال congélateur باش تشد ليكم. وهاد الكمية اللي بقات ليا انا درتها في ال supérette وغادي نديرها في المجمد باش تنفعني نهار اخر. دائما نفس الطريقة اللي كنقول لكم دائما، انا فاش كندير شي حاجة ما كنديرش غير ديال نهار واحد، كندير ديال يومين ولا ديال 3 ايام. هذه قاعدة عندي في الكوزينة ديالي. هنايا رجعت، مهم درت داكشي، درت اللي غنطيب اليوم درتهم في ال congélateur يبردوا يشدوا في ريوسهم، والاخرين درتهم في المجمد الاخر الكبير. ورجعت هنايا المقله، درت كنت قطعت الفريت ودرتو في الخل والملحه باش يجيني هكذا زوين. الفريت الا بغيتو يجيكم واعر وما يشربش لكم الزيت، رقدوه في الخل واحد شوية عاد صفيوه عاد طيبوه. هنايا في المقله ديالي خديت ديك la sauce اللي كنت صايبت معكم قبل رمضان ديال الفلفله وخيزو وداكشي. المهم هذيك المساند ديالي هذا رمضان، زدت عليها شوية الكروفيت كيما شفتوا، شحرتها غير شوية وزدت عليها الكروفيت اللي كنت ديك النهار شاركت معكم في التقديه. صافي، وزدت عليه شوية الربيع وشوية البزار ومليحه هكذا من الفوق، وغطيته وخليته كيطيب. ها هو طاب البنات كما شفتوا. غنديرو في هاد les ramequins هادو ديال الفران، هاد اللعيبات هاد les moules ديال الفران، باش ما يلصقوش ليا. صافي غادي قسمتو هكذا باش انا وجنات ناكلو وحيده، وبابا ونجيب وادم ياكلو وحيده، واخا جنات راه ما كتبغيش تاكل ليا الكروفيت. وكنعاود ندير ليه الفراميج ديال، وريتكم هنا راه نفس la marque ديال Gastromix من الفوق، عرفتي كيجي معلك. راني ملي غنخرجهم غنوريكم كيفاش كيجي. صافي حطيتهم في الفران حتى يقرب الفطور وغنشعل عليهم الفران يذوب داك الفرماج، ومن هنا تيسخنوا ونحطهم. رجعوا هنا للطاكوس ديالنا، كنديروا شويه، كناخذوا العيش. بغيتو ندير معكم العيش ديال الدار بنفس الطريقة بنفس الحجم بنفس كل شيء، يخليوها ليا نديروا لكم ان شاء الله، راه كيجيني واعر. كندهنوا العيش ديالنا بشوية sauce algérienne، كنديروا داك الدجاج اللي طيبنا مع البصله، كنديروا شوية الفريت، كنديروا شوية cornichons، وكنديروا الفرماج ديال الساندويتش كتلقايه عندك في الثلاجه. المهم كملت الطاكوس ديالي، راه كلشي كيعرف يجمع الطاكوس. المهم راه الصور كتوضح لكم، انا بغيت ناكد لكم حيت قلت لكم غنجرب الفرماج ورد عليكم الاخبار واعر. هنايا كنرجعوا les cigares ديالنا اولا les nems ديالنا، هادو كانوا في المجمد، ضروري ديروهم في المجمد واحد شوية باش كيشدوا في ريوسهم هكذا. يعني ملي كتبغي دوزيهم فهذا مش كيكونش لاوي، يعني انت كدير لا كيكون قاصح بحال هكذا من المجمد، كتجبديه كتبداي تخدمي به. كديروه نمرمدوه في ال force، من بعد كنمرمدوه في البيض، من بعد كنمرمدوه في la chapelure. La chapelure هذه ديال الشينوا اولا اي chapelure عندكم كتخدموا بها. في هذه الاثناء انا راه دايرة الزيت ديالي كيسخن، صافي كنبدا نقادهم وكنطيبهم هكذا بهذه الطريقه. بغيتو طيبوه في الفران بطريقة عادية طيبوه في الفران. انا المرة الجاية ان شاء الله راه غادي نطيبوه في الفران وغادي نشاركو معكم حتى هو، mais حتى بهذه الطريقة كيجي واعر، كيجي مقرمش واللون ديالو هكذاك، وكيجي في المنظر ديالو كيشهي. غيجربوه وردوا عليا الخبار. وشوفوا لي دابا هاد المقيله ملي خرجتها، شوفوا لي الفرماجه البنات كيفاش هانتوما معيلك معيلك، كيتجبد يعني كيذوب وكيتجبد، واهم انه بنين صراحه، زوين ما عندي ما نقول. دابا غادي نشارك معكم الطاكوس من بعد ما بريسيتو كما شفتوا معايا، راه ما درتش فيه شي حاجة يحلي. حطيت العيش، درت فيه sauce algérienne، فوق منه شوية ديال الدجاج، فوق منه شوية ال cornichons والفريت والفرماج ديالنا ديال الساندويتش. هانتوما غيبان لكم دابا راه دايب. البنات هذه هي الطبيله ديالنا كما كتشوفوا، كتجي سهلة و même temps رائعه، بنينه، مشبعه، فيها كاع يعني كلشي. كما شفتوا الطاكوس ديالنا راه وريتو لكم، الفرماج كيجي دايب، عرفتي كيجي معلك، عرفتي خطير خطير، vraiment واعر. داك الفرماج حمقني البنات، عرفتي كيدوب، واعر. المهم حطيت هنا شوية الفريت، الخس، المطيشه، la soupe ديالنا هذه ديال الحوت، هنايا المقيله ديالنا ديال الكروفيت، وهذا راه شفتوا الفرماج كيفاش كيتعلق فيها، عرفتي وكيزيدها بنه لذة على لذة. وهادو قطع لينا السي ادم، سمعوا التقرميشه، عرفتي رائعين. شوفوا لي التعليكه من الداخل كي دايرين، وشوفوا لي عرفتي راه مازال راهم حطيتهم تا بردوا، ولكن عرفتي راه كتكون فيهم واحد التقرميشه، تسناو، كتكون فيهم واحد التقرميشه يا سلام، عرفتي فنين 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 كيحمقوا. هادو غادي تحماقوا عليهم، يجربوهم بعينيكم مغمضين. ايوا صافي، الرايب ديالنا جي ادم كب لينا الرايب نشوفوه شحال ثقيل، الرايب ديال القرعه. اولا داناب منزلي بكمية كبيره. كب هنايا ادم، هانتوما شفتوا كيفاش ثقيل ثقيل. عرفتي يجي قبيلة حطيتو لهم في الغدا، كي جاكم ادم؟ زوين. واعر. واعر. ايوا هذه هي طبيلتنا اليوم، نتمنى انها تنال اعجابكم. غير جربوا هاد الطاكوس البنات بعينيكم مغمضين، جربوا المقيله، جربوا هادو راه شي حاجة خطيره. بصحة فطوركم، الله يدوم عليكم الخيرات ان شاء الله في ديوركم، كل خير في دارو، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. الحمد لله كل شيء كيتكال، حتى شي حاجة ما كتلاح. اللي ما تكالتش في الفطور كتكال في السحور، واللي بقات مثلا شي حاجة هكذا تيبغيوها الوليدات رجع نعطيها لهم يديوها معاهم l'école. يعني تنطيب داكشي لا للضياع، surtout مع هاد الغلاء البنات، انسان يطيب داكشي حدو قدو. شميسات انا رجعت لكم من بعد الفطور. كيجيك واحد النعاس، واحد la fatigue، واحد العيا. هادشي ما شربناش الحريره، كتشربي الحريره كدوخي حداها. المهم لقيتوني باش نحفزكم وباش نحفز راسي. شحال هادي ما درت شي ماسك، والله العظيم الا بشهوره شحال هادي ما درت شي ماسك. وقلت اليوم نحفز راسي ونحفز البنات ندير شي ماسك عاد على طاك المعنات ولا داكشي. المهم راه غادي ندور لكم الكاميرا تشوفوا الماعن، تشوفوا الروينه اللي عندي. خصني هذه بريسيت فيها هذاك، خصني نغسلها عاد نردها لبلاصتها. هذه حتى هي طحنت فيها، خصني نردها لبلاصتها. المهم غادي نجمع الكوزينة هكذا باش تصبح ليا مجموعة الغد لي في الصباح باش كتهناي. راني ندير حتى واحد الحويجات يدوروا vite fait هكذا بلا ما ساليت نشرهم عاد النعاس. من اول حاجة بديت بها، حنا عندنا الصداع بالنهار بالليل، الوقت اللي هذا تلقاي الصداع. المهم هنا غادي نحتاج واحد شوية ديال النيدو، واحد المعلقة ديال النيدو بحال هكذاك صغيره. غادي نديرو شوية ديال الشوفان مطحون، الشوفان عادي، ديري الروز، ديري نشا. انا كنت باغا ندير حتى نشا الساعة ملي هبطت البواطه باش نشوف واش باقا عندي نشا، ما لقيتهاش، لقيت غير ال crème pâtissière قعدت نشا. المهم غادي ندير غير نيدو وندير هاد الماسك مرطب للوجه، تيعطيك واحد l'éclat. نشا اصلا زوينه، نيدو زوين، هذا ومع عارفين دابا مع الصيام ومع هذا ما كنبقاوش نشربوا الماء، ما كنبقاوش يعني الوجه بحال كينشف شي شويه. ايوا قلت قبيلة فاش شفتوني كنت كندير الطاكوس، حاولت نخلي واحد شوية ديال دانون معاك، طاحت لي في بالي قلت غادي ندير اليوم شي ماسك. ايوا قلت نخلي شوية باش نخلط به هاد الماسك. خلطوه بدانون مسوس، خلطوه بالموارد اللي عندك خلطي به، ماشي ضروري دانون مسوس. صافي غادي نخلطو وغادي نديرو لوجهي وغادي ندخل الكوزينه، نضربو عصفورين بحجر واحد. صافي كتخلطوا هكذا شوية النشا، شوية لا عندكم نشا ضيفوها، اي كتسميوها خلطه البودرات، بودرات اللوز، الحمص، العدس، الفول، هكا نشا، نيدو، اي بحال هكذا هاد المواد اللي كيصلحوا الوجه ديريهم خلطيهم، وخلطيهم بدانون مسوس اولا بالماورد. صافي وتقدري مثلا اللي وجهها ناشف بزاف تقدر تزيد معاهم واحد القطيرات ديال شي زيت كديروا لوجهها، مثلا بحال زيت اركان، شي شوية شي زيت العود مثلا الا كان ما فيش الملحة وما فيش داك التخربيق. صافي ها هي الوصفة ديالي دابا خلطتها وغادي نابليكيها على وجهي. عاد نبدا ضروري هكذا مرة مره، surtout دابا راه راكم عارفين دازت 15 يوم في رمضان، يعني ان شاء الله وباذن الله اوشك ها كدوز 15 يوم كيبدا يبان لكم العيد راه جاي. صافي كنبدا نابليكيها على وجهي بحال هذا الشكل. ها هكا انا وجهي راه غسلته قبل ما ندخل الكوزينه. انا كذلك دايرة شي écran ولا شي حاجة ولا هذا كتحيديها، ضروري الوجه يكون نقي. صافي كتابليكيها على وجهك كامل. انا غنديرها لوجهي كامل ونرجع معاكم. صافي البنات انا درتو لوجهي، دابا غادي نخليه بحال هكذا. اصلا فاش غادي ندور الكاميرا غادي نحيد الزيف وغادي نشقى على خاطري. المهم غادي ندور لكم الكاميرا، كتخليوه حتى كينشف، يعني بلا ما جمعتي الكوزينة وغسلتي الماعن غير حاولي ما تهضريش بحال هكذا، يعني ما نخلعكم، حاولي ما تهضريش بزاف وداكشي باش ملي ينشف يبقى وجهك مداير. تهضريش زعما مع وليداتك ولا شي حاجة حتى تسالي وغسليه بالماء بارد عادي. صافي وخليه، وملي تبغي تنعسي دهنية هكذا شي كريم ولا شي زيت ولا شي حاجة كدهنيها هكذا لوجهك. صافي دابا غادي ندور لكم الكاميرا نوريكم اللوينه. ايوا قولوا لي الحادقات، شكون اللي كتهلا في راسها من ورا الفطور، شكون اللي باقا متبعة.